يا كاكتس؟ مين فاكر كنا واقفين عند رقم 85؟ رقم كام ده؟ 85. رقم كام؟ 75. طيب يلا نعد بعد ال 75. 76. 76. اعمل ايه؟ اكتبها ازاي؟ اللي بنطقه الاول اللي بنطقه الاول ايه؟ بكتبه الاول. طيب 76 اكتب كام وكام؟ 6 و7. برافو. يبقى بعد ال 75 ايه؟ 76. بعد ال 75 76. طيب بعد ال 76 77. يعني اكتب كام وكام يا كاكتس؟ 7 و7. 77 يعني اكتب 7. طيب عدوا لي كده يلا. 75. طيب بعد ال 77 78. احنا قلنا اللي بنطقه الاول ايه يا عمر؟ بكتبه الاول. طيب 78 اكتب كام وكام يا كاكتس؟ 78. طيب بعد ال 78 ايه؟ 79. ده تقطع ايه الاول؟ 9 وبعدين 7. طب يلا من مع بعض كده. 75 بعد ال 79 رقم جديد خالص، ما فيهوش رقم 7، اسمه 80. اسمه ايه؟ 80. اسمه ايه؟ 80. 80. طب تعالوا نشوف ال 80 بتتكتب ازاي. 0 و8. ال 80 بتتكتب ازاي؟ 0 و8. طيب يلا نعد مع بعض تاني. 75 76 77 78 79 80 80. عايزه اشوف مين اقوى، يوسف اقوى ولا كاكتس؟ اتفقنا؟ يلا يوسف نبدأ. رقم كام ده يوسف؟ 75. 76. 77. 78. 79. 80. 80. برافو يا يوسف. يلا يا عايزين بنوتة. يلا يا ريهام. هنشوف ريهام أقوى ولا كاكتس. يلا ريهام ابدأي. 75. 76. 77. 77. 78. 79. 80. 80. شكرا يا ريهام.